السلام عليكم خوتنا تاوعنا الحباب لي زامي الفحولة أمة العربية اجمعين لي زالجيريان ولاد بلادي وبنات بلادي 48 ولاية. بيانفوني دون مون بلوك سناب. ديديكاس كاع الحباب خوتنا لي ماروكان اون جينيرال، خوتنا لي تونيزيان، خوتنا مصاروة اشاك ميزيلمون سيغ سيت بلانيت 48 ولاية الفحولة الفحلات ولاد بلادي ياسر لي برو توجور. بون خاوتي، لي كاستيون لي راهم هنا عندنا ابار فرنسا واش من بلاد ما فهمتكش خويا امين ميزو واش من فرنسا؟ ما فهمتش الكتابه تاعك خويا. روحوا لا كاستيون زوجه خويا. الجمعيه الخيريه اللي حكيت عليها واش هما الشروط باش تدخل ليها؟ انا راني في البلاد كيفاش ندير؟ بون خويا لازم تكون هنايا بريميرمون درت لا فيديو عليها. بور لي كونديسيون لازم تكون ديجا ريزيدون ديفينيتيف خويا عزيز. لازم تكون ديجا ريزيدون. هادي هي لا كاستيون اللي نحوس عليها. الله يعطيك الصحه خويا امين. بون واش من البلاد اللي تمنح الوثائق ابار فرنسا؟ بون هذا هو لو سوجي تاعي باسكو انايا في دوك ندير بارطاج ديريكتومون في اليوتيوب. كاين الناس اللي تحوس تعرف وتحوس تفهم. بون خاوتي، بون نكونسييكم انايا بزوج بلدان اللي راهم دوكا ملاح من ناحيه تاع لي كونطرا دو طرافاي وكلشي. عندكم واسمها ليطالي وعندكم لا فرنسا. عندكم لاسبان، ليطالي ولاسبان. بون خاوتي نتوما اللي راكم مغبونين وكلشي تروح للطاليان كلشي ماشي في ليطالي باينه. وسمحوا لي هذا وين راني داير قهوه واني مريح خاوتي والله خرجت من الخدمه. هذا وين باه راني بيان راني اليز. المهم ليطالي خاوتي هادي لازم ما تستهجاوش بها وما تحقروش بها باسكو فرنسا ولا طرو كومبليكي ولاو لي بابي تاعها ولاو يصعبوا. كل خطره يجيبوا لنا قانون جديد، كل خطره يخرجوا لنا هذيك، كل خطره يخرجوا لنا هذيك. المهم هما يعياو يصعبوا فيها مي ما يقدروا يديروا والو. الشغل ما يقدروا يربحوا الوقت. كاين ناس راهم ديبوزيا راهي تستنى راهم يطولوا ديك المده بزاف. كاين اللي راه فيه عامين 3 سنين يستنى تيتر دو سيجور بروميير دوموند بور دوموندي ان تيتر دو سيجور. ديجا لا بروميير فوا راهم يهبلوهم في راسهم راهم يمرضوهم. بون خاوتي كاين طاليان اللي يعرف كش واحد صاحبو ولا في الطاليان ولا كش واحد فاميتو ولا كش واحد هكذا دلال خير ولا عنده اونتربريز ولا عنده حانوت كونطرا دو طرافاي لي فيش دو باي 24 فيش دو باي بليس لادريس ريزيدون. تروح تحط في ليطالي ما كان لا زواج لا ديك لا والو، غير بهادي لي كونطرا دو طرافاي تدي الورق. وكي تدي الورق هما الكواغ تاع الطاليان ملاح ماشي ملاح. المهم تولي ريغلو تولي بكوارتك. مي شغل باش تدخل تخدم هنا بهم فرنسا ولا تخدم بهم اسبانيا ولا باش تبدلهم واعره. المهم شغل هادي اللي حاب يدير الورق ولا عنده ديزاني خاوتي روحوا ليطالي شوفوا كش واحد تعرفوه تما ولا يخدم لكم كونطرا دو طرافاي. وبهاد الكونطرا دو طرافاي يدير لكم ماشي كونطرا دو طرافاي مام 24 فيش دو باي تقدر دير الورق في ليطالي. اسبانيا كيف هادو ملاح خاوتي. ما كاش غير فرنسا شغل صعبوها باسكو هما ملاح هنا في السوسيال وكل شيء. ما فهمتكش مليح. شوف خويا في ليطالي بون نتايا دوكا ما على باليش الا راك ساكن هنا في اوروبا ولا راك في البلاد. في ليطالي عندهم من العام يديروا خطره يديروا يخصوا دفعات للناس اللي راهي خدامه ولا حابه تدفع. سمعت كل واحد دو زهرو. بكري كانت مليحه، كان اللي جاي يدفع بهاد الورق بلي راه خدام هنا ولا راه ساكن هنا في ليطالي شغل نورمال كلشي ماشي. تخلص واحد لاصوم ومن بعد تستنى ومن بعد يعطولك الورق. دوك لازم لك 24 فيش دو باي بليس تكون عنوان ولا تماك. وفي ليطالي كلشي ماشي يعني قلت لكم خاوتي ديريكتومون كلشي ماشي. الاسبان كيف مي فرنسا مازالت العقليه هي لازم 10 سنين ولا تزوج ولا تكون عندك دراري ولا مازالتي غير هي خويا.
وعلاش فرنسا صعبوها؟ ما صعبوهاش فرنسا اختي العزيزة. فرنسا شغل القوانين تبدلوا بطريقة كيما داروا ان ميثود. هذه لا ميثود فيها بزاف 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 تخمم. هما واعرين. هما واش داروا؟ هما ما بدلوش القوانين، مي شغل ريكتيفاوهم دوك القوانين، موديفاوهم غير شويه. وهما دوكا شغل بار اكزومبل نعطيكم مثال. كان انسان هنا كيتزوج بان كونجوان فرونسي، ما يطولولوش ويعطولو هذيك الكارطه تاعها. دوك ولاو يطولوا ولا يقولوا لهم لا شارج الغاشي الصبروا حتى يصبروا. هو داخل في سنين متزوج مع هذيك المراه ما عندوش الورق، ما عندوش كاع الوثائق. بون هما كشغل ريكتيفاوها بطريقه ذكيه جدا. دوك ما تقدرش تقولوا ديت لي حقي ولا عندي بزاف راني نستنى، ويقول لك الروطار لا شارج دوكا ما عندك ما دير. شغل ما ولاتش كيما بكري، ولا هما يريكتيفيو القوانين بطريقه انتيليجونت. خويا ياسر بارك الله فيك، حبيت نقول لك بلي داك السيت اللي درتو صدق، وراني اون كونتاكت مع وحده. خويا انت العاشر ولا ال20، والله راني فرحان بزاف. كاين اللي يقولك هادي كاع نعرفوها، انتيا ولا نتايا كي تعرفي علاش كي تحلف في فمك؟ علاش كاين الناس ما تعرفش؟ علاش كاع الناس تعرف؟ كاع الناس تاعدين نعرفوها هذيك كي تعرفها. علاش نتوما تدخلوا تكومونتو هذه كاع نعرفوها؟ شوف السيد هاو يبعث لي اون ديريكت. السيد كاين الناس ما تعرفش، سبحان الله، كل واحد المستوى تاعو في هذه الدنيا. اختي العزيزه ولا خويا العزيز، كاين ناس ما تعرفش خاوتي، كاين ناس ما تعرفش. سي فري عندي خويا في الاسبان ودار لي هاد لي كونطرا طرافاي، الحمد لله راني بكواطي. خويا ايوب الله يعطيك الخير ان شاء الله. خويا ايوب الا عندك دي زامي ولا ناس تعرفهم ولا حابين يديروا كيما راك داير نتايا باش يدوا الورق، وري لهم خويا ايوب وفهمهم، باسكو انت ديجا جزت عليها وك على بالك بكل شيء. بارك الله فيك وربي يهنيك ان شاء الله خويا ايوب. بون لي بابي تاع الطاليان خاوتي هذه هي، لازم لكم ان فيش دو باي ولا لي فيش دو باي ولا كيش اونتربريز ولا كيش واحد بريفي ولا كلشي ماشي في الطاليان. لازم لكم هاد الورق وتدخلوا في لو سيت تاعهم تشوفوا كيفاش ديروا ديبوزو. مي ماهيش صعيبه كيما فرنسا ولاو يديروا في طرق احتياليه. دوكا كاين اتفاقيات بيننا وبين لا فرنسا، كاين معاهده ايفيان، وفي هذه الاتفاقيات كاين اتفاقيات اللي راهم يطبقوا فيهم واتفاقيات اللي ماهمش يطبقوا فيهم. بصح ماهمش يطبقوا فيهم هذه الاتفاقيات زعما ربي ما يقدرش يقول لك انا ما نطبقش هذه الاتفاقيه ولا ما نستعرفش بك. مي يلقى لك السبه. راهم يخدموا بطريقه احتياليه وذكيه هنايا في فرنسا. شغل في لي بابي يقدر يغبنك. كيفاش يغبنك يقولك استنى الروطار، هاد الورقه ما كانش، لازم يطبق عليك واحد لا لوا كاع ما كانش، يدخل لك هذه في هذه باش ما يحترمش هاد الاتفاقيات. هاد اتفاقيات ايفيان هما ماهمش يحترموا فيها، على كل حال ما همش يحترموا فيها. انا نقولها لكم ديريكتوم. راني جيت البارح لاسوسياسيون عندكم تما وقالوا لي بلي ماكش تما. اخويا انا لاسوسياسيون نخدم فيها ميسيونير مون فرا، ميسيونير روح معاهم غير كي عيطولي لي ميسيون. عندي خدمه كاع واحده اخرى خويا، وراني كيما يقولوا اسمها ما نروحش تما يوميا خويا، ما نروحش تما يوميا. وهذه هي خويا، هذه هي. وعلاش انا حبيت نسقسيك برك زاكي زاكي خويا، فهمتك زاكي خويا، انا فهمتك. اللجوء هذا انا على قلت انساني، على سميتو لجوء انساني، باسكو فيه الناس اللي دوموندي هذا اللجوء عندهم صوالح اجتماعيه انسانيه، ماشي لجوء سياسي. ولا قلت لكم هذاك العام الله يبعدوا علينا هذه الحاجه، وماشي تاع انسان بسيط. هاد الصوالح هادو مش تاع انسان بسيط. دوك انت يا خويا ما راني عاقد خويا زاكي، راك عاقد متزوج بالبركه عليك. علاش رحت تما باش دوموندي هادشي؟ خطيك من هاد الصوالح، خطيك من هاد اللجوء. راك عاقد، راك متزوج.
عندي باسبور ميت وتزوجت غير الشهر اللي فات وراني خايف. ما تخاف والو، دوك تزوجت عقدولك وكل شيء. روح الكونسيلا تاعنا قولهم انني عاقد راني متزوج، طوني باسبور، يعطوك باسبور نورمال. نو ما تروح دير لا هذا لجوء انساني لا والو. نو خطيك منو هذا كامل، نتا راك متزوج. خويا العزيز لا سكولاريزاسيون دي بابي. وي الطفل كي يكون يقرا، بون اختي العزيزه الطفل كي يكون يقرا لازم اسكو نقدر نجيب راجلي من بلاد. بون اختي العزيزه دوكا هبه اختي العزيزه، انايا دوكا عندك الطفل تاعك يقرا وراهو زايد لهنايا وراجلك راهو في البلاد. شغل هو راجلك إلي كونسيديري بير دان اونفون فرونسي بيان سور، يقدر يطلع بيان سور وليدو زايد لهنايا. نو ما فهمتينيش اختي. نو ماشي هكذا. نو ماشي يقدر يطلع ويريقلك واطو. نو باسكو الطفل ما يعطولوش الجنسيه دروك حتى لواحد ان سيغتان اج. دوكا نتوما دو ناسيوناليتي اترونجير، فهمتيني اختي؟ دوكا نتوما ما عندكمش الجنسيه تاع هنايا، ني راجل تاعك. سي بور سا لازم لك تكوني لازم على بالي. فهمتك اختي؟ الطفل زايد هنايا وباباه جزائري وانتي مريزيدي هنايا وانتي جزائريه. نو لازم لا سكولاريزاسيون لازم يلحق ان سيغتان اج. و نورمالمون الا عنده فيزا كيما راكي تحكي لي راجلك يقدر يطلع هنايا وتستناو ديروا لي بروسيدور ديروهم في زوج اختي العزيزه. وبون كوراج ان شاء الله. بون خاوتي واسمو نريبوندي على لا كيستيون لا بليز امبورطونت. اي لا كيستيون لا بليز امبورطونت في هذا لو لايف هي ابار فرنسا واش من البلدان اللي نقدروا نديروا فيهم الوثائق فاسيلمون. خاوتي قلت لكم بلو طرافاي الاسبان ولا الطاليان هادو ما فيهاش نقاش. روحوا سقسوا الناس اللي عندهم اكسبيريونس والناس اللي خدمت في الدومين توريستيك والناس اللي خدمت في جمعيات والناس اللي عندهم بوكو ديكسبيريونس يقولوا لكم ويفهموكم. خاوتي كيفاش ندير دوموند دو فيزا وانا ايتيديون؟ بون خويا ايتيديون هاي باينه، عندك سيرتيفيكا دو سكولاريتي تاعك، لي ريسورس تاع لي بارون بليس تكمل لا بابراس تاعك. هاي باينه عندك ريزيرفاسيون دوتيل، اسيرونس دو فواياج، لو ريلوفي انيوال، لو ريلوفي دو كونتون اورو. المهم لي بارون واحد فيهم لازم يكون يخلص مليح، فيش فاميليال. وزيد هادوك نتايا لي كارت ماستر كارت ولا كونت ولا سا ديبون واش عندك ولا انفيتاسيون باينه لي. روح في لو سيت خويا تلقى كاع لو دوسي. هذه هي خويا وبون كوراج ان شاء الله. خويا عزيز خويا عزيزي باردون زهير ياسر خويا